السلام عليكم. اول شي اشوف المواجهة، فهي قلت لا ضربني ضربة طلقة بالكار نوكني. هنا راح يمشون علي، ما يدرون على منو جاي يمشون. يا الله، شوف هذا اول واحد ما The train is now approaching. Finish. شوف لي هذا اريد اشرح على الشرح على شيء. شوف هنا خل اعالج، بس اشرح لكم على المواجهة اللي قبلها. المواجهة اللي قبلها افتح منظور شخص اول، اهم شيء باللعبة. هنا هم فتحت له منظور شخص اول، اهم شيء باللعبة اتعلم على منظور الشخص الاول. منظور الشخص الاول ما يحتاج جامب. اول واحد فنش، ريلاكس ابو الريف، لعب بهداوة، اسمع صوت، عالج وخلاص. شغلة بسيطة ما ينراد لها شي. بالنسبة للي يقول اللواعيب عندي مو أقوياء، طبعا تقييمي 22 نجمة. بس من السرعة لواعيب مو ضعاف، بس أني ملك.